تخيلي كمية الدعك عشان تنظف هاي الصحون. دعك الحالة ما يكفي، ترى في جراثيم لا عينك تشوفها ولا الليفة أصلا تقدر تشيلها، عشان كذا عندي جلاية. جلاية؟ ما يفكك من الجراثيم إلا حرارة الجلاية العالية. مع حرارتها اللي توصل ل70 درجة وتركيبة فينش التيميت الخارقة اللي تقضي على الدهون، ما في شيء غير الجلاية يقدر يعطيكي 100% نظافة وتعقيم أكثر من الجل اليدوي. شكلي لازم بجيب جلاية. اشتري جلاية الصحون من بيكو بخصم حتى 30% واحصلي على فينش 3 أشهر مجاناً.